مرحبا، معاكم AF فيديو. سجلت لكم اليوم مع فيديو جديد وهو vlog. طبعا الفيديو هذا بيكون ثالث فيديو لهذا الاسبوع، وهلا قاعد عم نزل فيديو الثاني لهذا الاسبوع. بعد هلا ما نزل تقريبا شي 18 دقيقة، الفيديو بده شي ساعة ونص. الفيديو اليوم رح يكون عن رحلتنا لمنطقة اسمها جبيل، ماخدين معانا اكل وعصير وهول الاشياء هيك، نقعد هونيك وبناكل. خلينا نقفل هلا ابواب الطابق الاول. هلا بدي فرجيكم قد ايه في دقيقة بالفيديو لحتى ينزل، بس لو بدي فرجيكم راح الوقت ما بعرف ليش. لهلا صار له 14 دقيقة، 14 دقيقة، 14%. فراح اترك الكمبيوتر شغال وبنظهر، وراح اصور لكم مناظر كتير حلوة. طبعا الفيديو لهيدا الاسبوع تاني فيديو قصدي، يمكن اطول فيديو عندي اياه، لا صح صح تاني اطول فيديو عندي اياه، لانه فيديو عيد الوطني شي 20 دقيقة، فبيطلع هذا الفيديو تاني واحد. وانا قاعد عم سوي edit ما توقعت يوصل لهذا الرقم، كنت مفكره يوصل شي 10 دقايق، بس لقيت مقاطع حلوة كتير فما حبيت شيلها. خلص هلا بلا لا تحكي. هلا بدنا ناخد معانا ال GoPro اهم شي، ورح ناخد اغراض ال GoPro، رح ناخد شنطة الكاميرا. هلا لازم نسوي لنا thumbnail على السريع. اذا ما بتعرف شو يعني thumbnail، هيدا هو بيكون هيك قبل ما نروح، فلازم نسويه. سويت ال thumbnail وخلصته، رح نترك اللابتوب شغال على ما يسوي download للفيديو نكون احنا رجعنا. طبعا ضبينا كل شي والاكل وهيك، وهلا رح نروح. طلع شو لقيت انا ونزل من الدرج. الاخ نايم على ظهره مش قادر يقوم. كيف عن جد طلعوا على السيارة لما رحنا على النهر. شو هيدا؟ شكلي بس لما ارجع باخدها على تنظيف السيارات ينظف لي اياها بس من برا. جبنا الاغراض من فوق، نحط هودي هيدي الكراسي. ويلا هلا رح نروح على الجبال. الله على النبع اللي لقيته هون. وصلنا على هذا المكان هون، ما رح نقعد، بس شفناه كتير حلو، عم يبيع هون فواكه وهيك، فاشترينا منه. طلع المكان. مراجيح بدون قعدات. طلع هذا البيت اللي شفناه بنص الطريق، كتير حلو. يلا هلا رح نكمل المشوار. وقفنا هون لحتى ناكل. طلعوا الغابة. طلعوا كيف مصفين السيارات، احنا بيشبهوا بعض. ما بعرف اذا انتو سامعين الصوت، بس الصوت مزعج كتير. حشرات. عينتنا نفس السيارات، شكلنا عصابة، سيارتين سود كمان ونفس النوع. قاعد عم باكل لوحدي بالسيارة. عم نطلب قهوة هلا. اي شيء ما في سكر. لأنه تعبنا بالطريق. وصلنا على جبال. هلا رح اجيب لكم مونتاج عن المنطقة. طبعا هلا رح نركب بالسفينة رحلة بالمي. هلا رح نركب. والله يا جماعة بعدنا كتير. هلا رح نرجع. يلا وصلنا. هون في مسرح موسيقى. هي دخلنا بين السفينتين، نزلنا. طلع هاي السيارة، عطونا هيدي بلاش احنا وعلى الطريق. جنت عليها الليالي. هذا معه 5. طلعنا لبرا. شوف الطريق كيف بنشوف. احنا صورنا. يا جماعة بطارية تليفوني بطارية كاميرتي رح تخلص. طلعوا البطارية في 9% وراح صور بالتليفون. خلصنا من منطقة جبال، هلا حنروح نتعشى. يلا رح نركب بالسيارة هلا. الحمد لله رجعت على البيت وفتحت اللابتوب لقيت الفيديو نزل اخيرا. هي بس حاطه private. هلا بدي اسوي له thumbnail صورة للفيديو وبعدين بنزله. هلا قاعد عم استخدم كاميرا الايفون لانه كاميرتي خلصت بطاريتها. فهيك بكون وصلنا لنهاية ال vlog، وان شاء الله عجبتكم المنطقة اللي رحنا عليها. يعني الرحلة اخذت شي 12 ساعة، بس يعني حسبوها ساعتين قعدنا برا وفتنا بزحمة، تقريبا قعدت لها شي ساعتين ونص هيك. فراح انهي الفيديو هون. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا ال like وال subscribe، بشوفكم فيديو جديد. سلام.